سلام سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى تكونوا كدوزوا ايام زوينة، واللي ما كيدوزش ايام زوينة الله يفرجها عليه، الله ييسر ليه الامور، والله يرزق كل واحد داكشي اللي كيتمنى. هذا الفيديو اليوم فيديو جديد ونهار جديد، ومولفه كنطلع عليكم غير من الكوزينة ولا هذا. اليوم غنخرجوا واخيرا غادي زعما نبدلوا الروتين، غير الطياب، الدار، الكوزينة، الشغال، سميتو الحياة مع الدراري الصغار. ايوا اليوم غادي نخرجوا، سميتو كل واحد يحاول يخرج، والله كل واحد يحاول يخرج ولو غير مرة في الاسبوع، غير مرة في الاسبوع يخرج يبدل الروتين ويرجع عاوتاني الايام الاسبوع تاني المقاتلة. المهم ما حد ماما معايا. ايوا اليوم غادي نخرجوها ان شاء الله. وجدت ما غنلبس، نلبس هاد l'ensemble. دابا ولا شوية البرد، نلبس هاد l'ensemble وندير عليهم هاد ال cape الى جاني البرد، حيت غادي نقدروا نتعطلوا حتى الليل يمكن. ايوا صافي، وغادي ندير معهم واحد الشال في الابيض، ما عرفتش واش ندير في الابيض ولا في الزرق، من الاحسن ندير في الابيض. ايوا صافي، خاتمي ال mariage، واحد مكانه غير غندير واحد شوية المكياج، غير شي شوية. ايوا بقاو معنا حتى تشوفوا نهارنا كيفاش غادي يدوز. فيما مشينا غادي نديوكم معنا، هانتوما باش تعرفوا راه ماشي غادي غير الاكل والمقالي وداك الشيء، راه غادي نديكم معايا فيما مشيت ان شاء الله. غير تابعوني، واللي ما اشتركش يدير اشتراك في القناة. وسمحوا لي لا كان صداع، حيت راك عارفين اللي كيسكن حدا الشارع راه ديما غادي يكون الصداع والهرج. بقاو معايا كما قلت لكم، وديروا لي like و commentaire، حفزوني، ويلا نوجدوا مع بعضياتنا. ايوا هنا كما كتشوفوا خرجنا. صراحة اللي ساكن في طنجه غيعرف هاد البلاصة، راه حدا la gare، محطة القطار، وسميتو هيلتون. ايوا غنمشيو للمول ديال هيلتون. صراحة كيعجبني هذا المول، كبير صراحة، وفيه كل شيء، من حيت طنجه راه فيها تبارك الله شي 3 les malls، هادو بعدا اللي عارفه انا ومشيت ليهم، ولكن هذا الصراحة كبير، فيه مرافق بزاف، فيه الالعاب ديال الدراري الصغار، فيه les boutiques، مهم كل شيء فيه الصراحة، فيه سينما. وقيله هو الوحيد المول الوحيد اللي فيه السينما. ايوا سميتو هنايا هبطنا الطوموبيل parking ديالو، من الاحسن حيت كتبقاي دوري ونهار السبت والحد اكثريا كما قلت لكم السبت والحد راه كيكون عامر، زعما تباركيها على برا راه غير كتحلم، راه الناس طنجه غيعرفوا. نهار السبت والحد تبارك الله كلشي كيكون خارج، كلشي كي سميتو. بعدا هاد ال parking واحد المرة حيت هو بتيكيتا بواحد البطاقة، المهم تنعاودها لكم حيت دابا غيمشي ليا الفيديو. هنايا صافي جلسنا الفوق، غادي نتغداو كما كتشوفوا. هنايا راه طلبت وكنتسنى يوجد لينا الغدا. هذا وليدي الله يخلي لكم وليداتكم، مشات معانا حتى ماما. ايوا نفوجوا بها مسكينه، جات لطنجه خاصنا نفوجوا بها. ماما راه بعيدة عليا، راه ما سكناش في طنجه، حنايا راه ماشي زعما شماليين ولا هذا، راه غير حكم الخدمة ديال راجلي وهذا صافي. وجينا سميتو هنايا الخدمة. انتم البنات شنو طلبنا؟ عاد دابا هضرت معاكم. باردة يا خير. هنا صافي خرجنا من المول، غادي نضربوا دويره. بغينا قلنا نمشيو للسوق برا. صراحة كيعجبني هذيك البلاصة، فيها العشابه، فيها انا بعدا كيعجبني بالتنظيم. دابا مثلا العشابه هكا مستفين، هكا كتلقاي واحد العطاره عندهم كلشي كلشي كلشي، سميتو بحال الزيتون هك. المهم ايوا ها نتوما البنات، حنا مازالين تندورو. مشينا لواحد البلاصة راه هما اللي زعما ناس طنجه غادي يعرفوها، تيقولوا ليها سوق برا. ايوا تقدينا شي حويجات وشرينا حتى نوصل للدار ونوريكم المشتريات ديالي، واخا بسيطة غادي نوريها لكم. ايوا حنايا دابا صافي راجعين للدار، خرجنا درنا خريجة خفيفة هكا كما شفتوا في الفيديو. ايوا دابا راجعين، ها انتم شوفوا طنجه الحبيبة. كيقولوا لي الناس طنجه، كيقولوا طنجه الحبيبة. ايوا الا كانوا شي طنجاويين عندي في القناة يقولوا عليا في ال commentaire، يخليو لي هذا، يخليو لي كومونتيرات. ايوا صافي حتى نمشي للدار ديك الساعة ونجاوبكم ونقول لكم داكشي اللي شريت. يلا تنتلاقاو. عيط جبل ما كاين ما كاين حد اللي بغاة. حنا البنات دابا جينا للدار، وصلنا. ايوا صافي شرينا هاد les tartes هادو من برا، ودابا جينا درنا كويس اتاي غادي نشربوه، وتشهينا الحريره، دزنا خدينا الكرافس والربيع. ايوا صافي غادي ندير دابا واحد الحريره. ايوا انا جيت وغنوريكم المشتريات ديالنا البسيطة اللي شريتو، ما نخبيش على المتتبعين ديالي. ايوا نتوما معايا حتى تشوفوا اللي شريت. ايوا ها نتوما البنات، هادو المشتريات ديالي باش تعرفوني ما كنخبي عليكم حتى حاجة، تقولوا لي هادشي كيتورى. ايوا هادشي اللي انا الصراحة ماشي زعما مشتريات ولا شي حاجة، ولكن المهم غا كيعجبني انني منين نخرج واخا نجيب غير ربطه نعناع ما ندخلش بيدي خاوية. هنايا سميتو هادو شراتهم ماما، واحد الحنة غزاله اللي ما كيبغيش يدير الصبايغ وداك الشيء، هذه كدير واحد اللون اللي هو زوين. هاد الزيت زيت امله، ما عرفتش اول مرة غادي نجربو، شريته ما عرفتش واش يكون زوين ولا لا. هذا القرنفل، تنبغي هكا في نهار الجمعة نبخر الدار، راكم عارفين، تطلقي هكا البخور وهذا. وانا ما عنديش، لقيت هاد المبخره صغيرة هكا، كنت شريت هادوك ديال الضو، ما صدقوش ليا، كيخسروا ما صدقوش ليا الصراحة. واش رجعت للاصل، شريت هذا وشريت هادو الفاخرات ديال البخور وهذا باش ندير هنايا. عندي واحد البخور واحد البخور جاني من الحج وزوين والله، تنحلو غير كنشمو صافي. هنايا عندي السانوج مطحون، الحبة السوداء مطحون، تنديرو مع العسل الصراحة والله، تنديرو مع العسل اي حاجة البرد درك الظهر كندير هكا، كنداوم واحد هكا واحد الشهر معلقه، ولكن تكون العسل حره. كندير هكا كنخلطو مع العسل وكنديرو في واحد القرعة، وكنديرو انا وراجلي وهذا، واللي فيه هكا البرد تنعطيها ليه الصراحة غزال غزال غزال. واحد النهار غير جاتني الكحه عادية ويسخن هكا، كيسخن الذات، une fois كتاكلي هذيك المعلقة كيسخن الذات. هنا خديت واحد الزويتينات، شكون عزيز عليه الزيتون مشرمل؟ انا من العشاق ديال الزيتون مشرمل. وهنا شريت واحد الاعشاب ديال عادي الورد والخزامه ديال الشعر. راك عارفين الصراحة هاد العطار اللي كنمشي عنده كل شيء غزال الصراحة. هذا شريته من عنده. العشوب عاد نخلطهم مع الحنة كنديرهم لشعري، القشرة سميتو الشعر هكا كيشرب دوك الاعشاب بحال السمع والله. ولكن اللي شعرها فهمتي كيحرش بالحنه هو اللي ما زوينش. ما عرفتش واش كنت سمعت واحد السيدة قالت لك ديريه غير مع الزيت، ما عرفتش انا عمري ما جربته. انا من النوع اللي كيحرش ليا شعري بالحنه، ولكن مرة هكا مرة في شحال. عرفتي انا دابا شحال ما درتش، راه شي 3 سنين ما درتش هذا، ولكن شعري ولا حالته. ايوا صافي من الاحسن شريت هذا ندير لشعري هكا شوية يتنفس، شوية يشم ريحه الورد والخزامه. ايوا صافي، حيت اليوم تشهينا الحريره جبت معايا حتى هذا الشباكيه والتمر، وانا دابا كنصاوب الحريره ونتعشاو بها ونعسو. ايوا هذا هو فلوغي كي داز نهاري كامل، كي داز خرجت فوجت الحمد لله. ايوا غادي نقول لكم مع السلامة، وكنتمنى انكم تشاركوني ارائكم، واخا غير نقطة غير نعرفكم راكم كتتابعوني، ان المحتوى ديالي كيعجبكم. ما تنساوش les likes، واللي ما اشتركتش تشترك باش تحفزني هكا ونزيد نعطيكم اكثر، فهمتوا؟ حيت مين ما كتلقاي حتى حاجة، ما كتلقايش دعم ولا غير هذا، كتقولي من الاحسن صافي بلا ما نتعذب، بلا ما ندير. وانا دايرة هاد القناة غير باش نفوج، باش نحيد القنط، باش هكا نشوف ناس كيعجبني هذاك الناس كتبعك كتهضر معاك. والله هادشي اللي السبب زعما باش درت هاد القناة، يلاه بديت بيها. ايوا الله ييسر الامور، والله ييسر لكل واحد باغي شي حاجة، كيطمح شي حاجة، باغي يوصل شي حاجة، الله يسهل عليه. ايوا بقاو معايا الى حيت يلاه درت دابا الحريره كترد. الى شاركت معاكم الطبيله ديالنا العشاء، الى ما شاركتهاش غنقول لكم من هنا مع السلامة، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. bye bye.